عائله غادي نديروا واحد الدواء ديال البرد واعر. شوف معايا العسل، تبارك الله راه كلشي عنده العسل. هذه كنديرها ديما وبغيت نشاركها معكم. 2 معالق ديال العسل، فوالا. هذا كنقولوا ليه بحال الانتيبيوتيك طبيعي، اوكي، الانتيبيوتيك طبيعي. هنا عندي الخرقوم البلدي، غادي ندير غير معلقه صغيره، الله يجعل البركه. صافي وتنخلطوا. وهاد الدواء موجود، انا راه ماشي طبيب، راه غير الحويجات يعني جربناهم زوينين. يمكن نعملها ديما، كناكلها في الليل ملي كتجيني الكحبه وسبحان الله كتمشي. فوالا الوغ استاشفوا مع الطبيب ديالكم، ما تاخذوش اي حاجه. شايف تولي بحال كريم كراميل، ولكن هاد التخليطه واعره زوينه. هي بصح نيت تيسميوها بالانتيبيوتيك الطبيعي، شتي تولي بحال الكراميل. دابا باش غنزيدو عليها واحد شويه ديال البزار باش نفعلوا هذيك الخرقوم البلدي، اوكي، باش يعطي المفعول ديالو. ضروري خصو واحد شويه ديال البزار، شويه، واو، غير شويه. هذه كنديروها ملي كتجينا الكحبه، تناكل معلقه صغيره في الليل. الحمد لله ما كنبقاش نكحب. حتى نتوما تجربوها، راه تبارك الله كاين اللي عارف هاد القضيه. فوالا انا غادي نجربها. انا كنكحب، غادي ناكلها بسم الله. وسبحان الله ما بقيتش كنكحب. كومن زوينه، حتى المذاق ديالها واعر. هذه راه واحد كنقدروا نخلطوها حتى مع الحليب النباتي او حليب طبيعي حيواني. بالنسبه للناس اللي كتعجبهم الحليب، كاينه واحد الشربه نسميوها لاتي دورو. راه ديجا عملت عليها فيديو واحد المره، كنسميوها حليب الذهبي. زوين حتى هو للذات. بالنسبه اللي ما عندوش مشكل في الحليب الحيواني، كنسخنوا الحليب ونديروا معلقه من هذه مع الحليب، كتوالوا ليه واحد المذاق واعر وزوين، اوكي. وبالنسبه اللي ما عندوش حليب، ما كيشربش حليب حيواني، وديجا عملنا بزاف ديال الفيديوهات ديال الحليب النباتي، يسخن الحليب النباتي، غير يسخنوا، لانه الحليب النباتي ما خصوش حتى يفيد، لانه معقم، غير نباتي ماشي حيواني، اوكي. ويعمل هذه المعلقه. ولا يقدر، انا كنفضل نشربها غير معلقه بحال هكا قبل من الناس، بلا حليب بلا حتى شي حاجه. واللي بغى يعملها مع الحليب مرحبا وزيد القدام. الله يشافي الجميع. السلام عليكم. ما تنساش بارطاجيها مع الناس، ولا تقدر تنفع الناس بزاف. السلام عليكم.